شعار وطني. جزائر تحيا، جزائر تحيا، الله يرحم شهداء. تاريخ. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن اليوم في غرة نوفمبر نقف في هذا المكان المقدس. هذا المكان روضة الشهداء لنستذكر أولا أمجاد الثورة ونجدد العهد للشهداء رحمهم الله. أولا نترحم على الشهداء ونجدد لهم عهد مواصلة مسيرة البناء والتشييد. حين قرر الشعب أن يرفع الضيم ويرفع هذا الظلم ويرفع هذا الاحتلال ويدفعه بعيدا عن وطنه ويطهرها من هذا الاستعمار الغاشم، حين قرر الشعب أن يكتب بدمائه، لن يكتب بالحبر بل سيكتب بدمائه تاريخ هذه الجزائر العظيمة، تركها لنا أمانة نحميها ونحفظها، ونقول لهم بإذن الله عز وجل بأنها ستبقى أمانة في أيدي الرجال محفوظة بحفظ الله عز وجل ما دامت السماوات والأرض. السلام عليكم. أنا في شكوى. أنا في جيج ولاية تاع جيج. موالف الشارك؟ موالف الشارك دي زاني في 1972. 72 كنت نشارك مع عاشور شوقي تاع ديازلي وبوجاج ومساوي تاع الطاهرة. أنا كنت من ليزونسيان ثلاث ودوك راني في جملة، في جملة عندي سنين ما شاركتش. كيف وصلت ل60 سنة وليت نشارك إن شاء الله. اليوم نصف ماراثون وطني بمدينة الشقفة بمشاركة 27 ولاية وحوالي 430 عداء. صف لنا هذه الأجواء بصفتك أنت أحد المساهمين في نجاح هذه التظاهرة الوطنية. الحمد لله رانا سعداء بتنظيم هذا السباق المخلد للذكرى 68 لاندلاع الثورة التحريرية المباركة. ارتأت إدارة الفريق مولودية بلدية الشقفة على تنظيم سباق على الطريق على مسافة 13 كيلومتر، والحمد لله كنا من المساهمين في إنجاح هذه الطبعة الأولى، ونتمنى إن شاء الله التظاهرة هذه تنجح ولما لا تصبح دولية في قدم سنوات بإذن الله. أوترو
الله فيك. ندوروا
تحتك يا ربيع، تحتك شوي. هو الرشيد ما تجري. هيا عمور، هيا عمور. ليش وياه؟ يدرسك. ليه عمور؟ ليه هيدا صحيت. معليش محمد، معليش شوية، معليش. الله يبارك. ما في نهارش اليوم. الرشيد ما نهارش. انا كنت كملي ضربه. هيا عبد النور. هيا حسين، هيا ما في حسين، هيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية نشكر كل المنظمين في مدينة الشقفة على تنظيم هذا السباق الرائع. بالنسبة للمشاركة تاعي الحمد لله أنني كملت السباق، لأنني تقريبا شهر كامل ما حضرتش بسبب أنني مرضت. أول مرة حسيت شوية، ذقت شوية في الطلعة هذه تاع الدخلة تاع الشقفة. الحمد لله أنني كملت 14 كيلو في ساعة و12 دقيقة. نعتبرها مشاركة إيجابية في ظل أنه الشهر
لا هذه ما نقدرش نحسبها وندخلها في التوقيت، لانه الشهر كامل تقريبا ما حضرتش، كنت مريض. الحمد لله ان شاء الله. وكاينه ملاحظه ما جبتش معي يوسف رويبح، هو المؤلف يحسدني على هذيك، خلصت السباق تاعي هذه المره، قلت له ما تجيش معي. تحيه كبيره ليه. نشكر كل المنظمين على هذا الماراثون، ونشكر جيل المستقبل، ونشكر اللي شاركوا فيه. ونحن جايين معكم كيفاش تشجعوا باش يجي ان شاء الله تخلفوا ان شاء الله وتسبقوا تعود تسبقوا ان شاء الله من الفوق. والله ان شاء الله. شكرا. هذه حطها في الحين معنا احد العدائين تاع مدينه الطاهر عيشونا مجيد، اصبح يشارك في جل السباقات الوطنيه والجهويه. اليوم توقيت جيد 57 دقيقه. واش تقول لنا على السباق هذا وكيف كانت المنافسه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كان سباق في القمه من حيث التنظيم، والمسلك كان يحتاج لا تقنيه لا تكنيك في الجري. الحمد لله كان المسلك مليح، كملنا والحمد لله. نشكر كل المنظمين والواقفين على هذا التظاهره بمناسبه 1 نوفمبر عيد الثوره. بارك الله فيك سي مجيد ويعطيك الصحة، يعني كنت في السباق حاضرا وشرفتنا بالحضور تاعك وساهمت في نجاح هذا السباق الوطني. بارك الله فيك. بارك الله فيكم. الحاج مساوي، يعني عمي يوسف اللي يعني الله يبارك، شحال 66 سنة؟ 68 سنة، اللي شارك في جل السباقات وكان دائما في المنصة. اليوم ما شاركش بسبب الإصابة. واش تقولنا عمي يوسف في هذا الاحتفال الوطني بمناسبة ذكرى 68 لاندلاع الثورة في مدينة الشقفة؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. والله يا أخي على كل حال بمناسبة 1 نوفمبر نشكر الإخوة الذين لبوا النداء من كل ولاية، تقريبا حوالي 27 ولاية، وكذلك نشكر بلدية الشقفة على الترحاب والتنظيم، وخاصة يعني وفقت يعني بأكثر من 50% نظرا للطبعة الأولى. والشيء اللي نتمناه المرة الجاية إن شاء الله تتطور في الآخر، يعني في التنظيم، وحتى في كما نقولوا احنا بالنسبة للعدائين نتمناو يكونوا أكثر، ونتمناو التوفيق. وإن شاء الله الجزائر يعني رايحة تعود بقوة، ونتمناو رئيس الجمهورية يعني كما البرنامج نتاعو ياخذوه بعين الاعتبار، واللحمة الجزائرية تتوحد، لأننا احنا لو كان ما نتوحدوش أو ما نقدروش ننجحوا. ولهذا نطلب من الشعب الجزائري يتوحد، لأن الأخوة هي كلش، والأخوة هي الوطن، والوطن هو الأم. وتحية الجزائر، والسلام عليكم وبارك الله فيك. عمي يوسف ويعطيك الصحة. الله يسلمك. معنا هذا العداء على كل حال، مربي، أستاذ، مدير رياضي كبير من الفريق الطاهر لألعاب القوى، يشارك في جميع السباقات التي جرت في أنحاء الوطن، ويعني يخلق فرحة وهنا في السباقات كامل. اليوم راه معنا على المباشر مع جيجل تي في. صف لنا هذه الأجواء وكيف شفت اليوم مدينة الشقفة، الناس فرحانين بمناسبة ذكرى 68 والأجواء الرائعة بمشاركة 27 ولاية كاملة في هذا الحفل الوطني. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نشكر إذاعة جيجل على حضورها في كل المناسبات، وخاصة التظاهرات الرياضية. وبمناسبة 1 نوفمبر الذكرى الخالدة لاندلاع الثورة المباركة، أوجه تحية لضيوف الذي أبوا أن يشاركوا معنا في هذه الولاية الثورية. وبعد إجراء هذا السباق الذي أقول عنه سباق يعتبر ناجح يعني إلى حد كبير، وجرى في ظروف جيدة،
بدون أن تسجل إصابات. والشيء الجميل والشيء الجميل أن الجمهور الحاضر يعني بقوة، كما هو كذلك بدوره بتشجيع كل العدائين من الأول إلى الآخر. و بمناسبة مرة أخرى هذا العيد المبارك، je dirais quelque chose. تفضل. تفضل. J'aimerais dire quelque chose en français. En ce qui concerne la lutte du peuple algérien, tout le peuple, pour récupérer son indépendance haut la main, gloire à nos martyrs, shuhada. بارك الله فيك، يعطيك الصحة، الله يرحم الشهداء وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. فاعل المباشر بعد نهاية السباق معنا عمي شريف 68 سنة، شرفنا بحضوره الدائم في جل السباقات ودائما يكون في المنصة، واليوم شرفتنا بحضورك في هذه، خاصة هو عيد وطني للجزائر وهو الذكرى 68 لاندلاع الثورة. واش تكون على السباق والجمهور هذا اللي كان حاضر هنا ويشجع في المتسابقين؟ وانا من سنة 1954 يعني تاع تاريخ الازدياد 1954 يعني احنا اليوم في اول نوفمبر. والله يعني فرحان بزاف بهذا السباق يعني، وبهذا النهار نتاع اليوم نتاع 1 نوفمبر سي ان ايفينمون وحده يعني، ماشي ما كانش زيو خلاص. فهمت كي دير تشوف على البلدان الاخرين ما كانش زي 1 نوفمبر تاعنا يعني، الثوره نتاع الصح. السباق كيفاش شفتوا يعني؟ السباق كان انا ليا كان سباق ساهل تكتيكي ساهل، بس صعب لي في هذيك لاكورد، لكن يعتبر بالنسبه لسباق الشحنه يعني يكون اسهل شويه، يعني اسهل شويه نظرا ما كانش فيه يعني منحدرات كبيره، ولا كان يعني على الاقل المسلك يعتبر مقبول. مسلك جيد جدا، علاه نقول لك فيه العقبه فيه الحضور، تمشي باسكو المسلك اللي فيه غير البلا ما مليحش، رجليك على بالك يستاغنيو، اما كيعودوا طلعه هبطه جاليك يخدموا يمشيو، مسلك جيد جدا يعني. ومناظر يعني طبيعيه، مناظر والله غير يعني مر عليها المتسابقون بين مدينه الشقفه ومدينه الطاهر. والله لا هايله، ونشجع يعني الناس اللي نظموا هذا السباق نشجعهم ونشكرهم بزاف. ولكن كاينه كلمه لازمني نهضرها انا ونعاودها مباشر. شوف ما يحقروناش برك، ما يحقروناش في التتويجات والاخر، ما يحقروناش برك، باسكو احنا السباقات هذو اللي كنديروا، انا درت واحد 500 سباق سيمي ماراثون في الولايات نتاع الجزائر كامل، والجزائر عريضه بزاف يعني. ما يحقروناش في كي عاودوا يديروا التصنيف هذا، كي يحقروا الشيوخه لا كورس باش تبها بالشيوخه هادو سون فيو. لا كورس لي نول ما عندها حتى شارم. هذاك لو شارم دون كورس سي لي فيو لي فيتيرون. يا خويا الكلمه وصلت، والاصغاء ان شاء الله يعطيكم الصحه. زين نشكر باش يمدوا لهذه الفئه خاصه الفئه 60 فما فوق باش يعطيوها الحق تاعها. أولا السلام عليكم. نشكر بلدية الشقفة والنادي الرياضي للشقفة على تنظيم هذا الحفل الرياضي الرائع بمناسبة احتفالات أول نوفمبر. بالنسبة لي في السباق المشاركة أكيد تحسنت كثير مقارنة مع السباقات اللي فاتت، وهذا أكيد بفضل انضمامي إلى مجموعة الرياضية الكبيرة تسوس بقيادة أكيد يعني مع مجموعة من العدائين الذين لديهم خبرة. أين تحسن يعني فعلا تحسن أدائي، والحمد لله اليوم كانت النتيجة يعني مشرفة جدا مقارنة مع السباقات الأخرى. ونشكر يعني الزملاء اللي كانوا رائعين وساندونا كثيرا في هذا السباق، ومرة أخرى نشكر بلدية الشقفة والنادي الرياضي على هذا الحفل الرياضي الرائع. بارك الله فيكم. مؤمن بوشي شارك في عدة سباقات، يعني كيفاش تقارن السباق هذا تاع الشقفة مع سباق الشحنة؟
والله هذا السؤال يعني السباق يعني الفرق واش من حيث المضمار ولا من حيث المنافسه الشخصيه؟ والله يعني من ناحيه تنظيميه يعني راكم نفس المستوى، يعني اصبحتم وثبتتم لما نشوفوا ناس مختصه موجوده في هذا الاختصاص هنا من ناحيه تنظيميه، يعني ما نخافش عليكم من جانب التنظيمي. فيما يخص المشاركه نفس يعني تقريبا نفس المشاركه. نرجعوا من حيث مضمار السباق، هو تقريبا يعني سباق الشحنه كان صعب يعني نوعا ما على هذا هنا، يعني توقيت كان جيد. سباق الشحنه ما نقدرش يكون توقيت جيد لان فيه يعني مرتفعات صعيبه، يعني ماهوش على اي عداء باش يحسن توقيت لازم. لكن بالمناسبه نشكر كل سكان الشقفه يعني على وقوفهم جنب الى جنب يعني منذ بدايه السباق، يعني وربي يوفقكم ان شاء الله في باقي المنافسات، يعني والحمد لله نقول احنا المجد والخلود لشهدائنا الابرار. بارك الله فيك سي عبد المؤمن، الله يسلمك، بارك الله فيك. معنا عمي عمار بو شطب 70 سنه عداء يعني يشارك في جميع السباقات وكان دائما في المنصه، واليوم شارك افراح مدينه الشقفه والجزائر بمناسبه الذكرى 68 لاندلاع الثوره التحريريه. واش تقول على هذا السباق والاحتفال بالذكرى 68 لاندلاع الثوره؟ الله يرحم الشهداء الابرار. هذا السباق كان صعب شويه، مهما كان المسلك صعب شويه، والحمد لله عدينا بذاك والحمد لله. يعطيك الصحة عمي عمار وبارك الله فيك، يعني شرفتنا بالحضور تاعك وتحية للجزائر الله يرحم الشهداء. شكرا جزيلا. بارك الله فيك، صحيت. العداء عتامنا العزي الذي شارك في عدة سباقات وكان دائما في المنصة، وحتى السباق الدولي لمدينة لولاية بجاية كان في المنصة واحتل مرتبة ثانية على ما أظن، مرتبة ثانية على المستوى الدولي. اليوم راك في السباق الوطني لمدينة الشقفة بمناسبة ذكرى 68 لاندلاع الثورة، واليوم جبت توقيت جيد 50 دقيقة. واش تقولنا على السباق والمسلك والجمهور الرياضي هذا الذي كان حاضرا بقوة اليوم بمشاركة 27 ولاية؟ هو المسلك كان مليح، المسلك جيد مليح، والجمهور كان رائع في هذا المسلك. يعني وكيفاش تشوف يعني المنافسة اليوم الشرسة يعني مع عدة عدائين جاوا من مختلف أنحاء الوطن؟ المنافسة كانت قوية. وكيفاش شفنا الجمهور هذا الذي كان حاضرا لأول مرة في تاريخ مدينة الشقفة وبحضور 27 ولاية كاملة بمدينة الشقفة؟ الجمهور كان رائع جدا، الجمهور كان رائع جدا، من المتتبعين للألعاب الكبار. كلمة أخيرة لأبناء مدينة الشقفة والمنظمين اللي ساهموا في نجاح هذه التظاهرة الوطنية. نشكرهم على هذا التنظيم المنظم الجيد وبارك الله فيك. يعطيك الصحة وبارك الله فيك، وإن شاء الله نشوفوك الآن بعد التتويج في المنصة. صالحي هارون صاحب المرتبة الثانية في السباق الوطني لمدينة الشقفة والذي كان دائما في يحتل المراتب الأولى، اليوم شرفنا بحضوره إلى مدينة الشقفة بمناسبة الذكرى 68 لاندلاع الثورة. صف لنا الأجواء والسباق والمسلك. بسم الله، السلام عليكم. يعني نشكر بلدية الشقفة على التنظيم الجيد للنصف الماراثون. الحمد لله تخليد للذكرى 68 الثورة التحريرية. الحمد لله يعني بفضل الله يعني تحصلت على المرتبة الثانية، وهذا يعني كنت في الظروف يعني سفر، كنت في ورقلة وجيت وقمنا بهذه التظاهرة. المسلك كان يعني رائع جميل جدا يعني ما شاء الله، وكذلك المنظمين وبارك الله فيكم انتم كاعلام وصحافه على الحضور تاعكم. يعني عدائين سكيكدا معروفين على كل حال، نرحبوا بكل عدائين مدينه سكيكدا ونتلاقاوك ان شاء الله في السباقات القادمه بمدينه جيجل، ويعطيك الصحه. ان شاء الله، الله يبارك وعوده ميمونه ومبروك عليك المرتبه الثانيه. على كل حال كنت ريتم طفيت على ريتم قوي ما بينك وبين العداء تاع ابو حمامه اللي كان السباق يعني اشده الى اخر نقطه. والله الحمد لله يعني تقريبا مسافه 10 كيلو وانا يعني في المقدمه، والحمد لله كان زميلي علواني ابو بكر كذلك يعني من بلديه ابو حمامه، الله يبارك، عداء مستوى عالي وخلوق. الحمد لله كان معاه، وفي الاخر كان
يتمكن عليا وطلع وبارك الله فيه وبارك عليه. النخبه الوطنيه على كل حال المنتخب الوطني العسكري ما شاء الله اللي يقدموا كثير للرياضه الجزائريه، نشكروه يعني على المساهمه في نجاح السباق والحضور الدائم هنا في ولايه جيجي. ان شاء الله الله يبارك فيك وبارك الله فيكم والملتقى ان شاء الله في السباقات القادمه. ان شاء الله. بارك الله فيك. مسعود بودادي على المباشر من مدينه الشقفه، اليوم شاركت في السباق الوطني لمدينه الشقفه بمناسبه ذكرى 68 لاندلاع الثوره. صف لنا هذه الاجواء وكيف كان السباق. السلام عليكم، بارك الله فيكم على التنظيم تاع السباق هذا في يوم عزيز علينا، يوم الثوره التحريريه. نترحم على شهداء الثوره التحريريه شهداء الابرار. نترحم على زميل لنا من المفروض كان يكون حاضر هنا معنا في السباق، توفى اخوه ليله اليوم هو السيد بورحله صلاح الدين، الله يرحمه ويسكنه ان شاء الله في الجنه. عداء يشارك دائما في الحركه الرياضيه. اما فيما يخص السباق يعني كان جيد، وزادوا تراوه يعني عدائي النخبه اللي جاوا من كل مكان، عطاو للسباق مستوى وعطاوه ريتم عالي، يعني مشى السباق مشى في ريتم عالي، المسلك جيد. وان كان يعني في اخر السباق قبل كيلومترين على النهايه كاين يعني العقبه هذيك شويه حبستنا في الريتم، عذبتنا شويه، ولكن مجمل القول المسلك جيد يعني يساعد على اعطاء ريتم قوي. المنافسة كانت جيدة ورياضية، جو أخوي عائلي. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم على التنظيم، وهذا شرف للبلدية الشقفة بالخصوص وولاية جيجل والمنظمين والرياضيين وكل من شارك في هذا الحفل هذا. بارك الله فيكم سي مسعود وبارك الله فيك، وإن شاء الله في الملتقى في سباقات أخرى. بارك الله فيك. مدينة الشحنة اليوم شاركنا في احتفالات السباق الوطني أو النصف ماراثون الوطني للشقفة. اليوم احتلت أحد المراكز الأولى، صف لنا الأجواء وكيف كان السباق. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نشكر جميع المنظمين واللي قاموا بتنظيم هذا التحفة الرياضية، يعني ما شاء الله. فيما يخص السباق كان مسار جيد في القمة، يعني الجميع يشكر في المسار. وفيما يخص المرتبة حسليت بالك مرتبة 12 ولا مرتبة ممتازة تعتبر؟ لا بأس الحمد لله ما شاء الله. كلمة أخيرة للجمهور هذا اللي حضر وجا يشجعكم هنا. الحمد لله الجمهور يعني ما شاء الله، راك تشوف يعني أجواء جميلة، إحياء ذكرى 1 نوفمبر كيما راك تشوف ما شاء الله. اني ربي يوفقكم ان شاء الله وتعيشوا ربي يستركم ان شاء الله. على المباشر معنا العداء السابق للمنتخب الوطني عقون خضير، اليوم شارك مدينة الشقفة في أفراحها بمناسبة الذكرى 68 اندلاع الثورة، وكان دائما مشارك في سباقات تاع ولاية جيجل. صف لنا الأجواء في مدينة الشقفة والسباق. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. يعني اول قبل كل شيء نقول نشكر كاع الناس ولايه الشقفه، نقول لهم يعطيكم الصحه على الترحاب اللي راكم رحبتوا به. ويعني بالنسبه للشقفه يسمع تعجبنا من بكري، جيجل وبجايه ما فيهاش ديفيرونس كبيره، يعني نفس الاجواء نفس المناظر الطبيعيه، نفس علاقات كبيره من بكري كما يقولوا قريبه نروح نجيو ليها، يعني نقول لهم فعلا. وانت تعرف عده عدائين هنا من ولايه جيجل، من ولايه جيجل بوشيشه عندها منها وكاع. نقول لهم يعطيكم الصحه، ونشكروا كاع المنظمين ونقول لهم يعطيكم الصحه. ويعني بالنسبه للمضمار كانوا نقول لهم يعطيكم خيرتوا واحد المضوار ان شاء الله يخليوه كما هكذا ديما. نقول لهم يعطيكم الصحه ويعطيهم الصحه المنظمين. بارك الله فيك ويعطيك الصحة، وإن شاء الله نشوفوك السباق الطبعة الثانية هنا بمدينة الشقفة. نحن على المباشر من مدينة الشقفة بمناسبة السباق الوطني أو النصف ماراثون الوطني لمدينة الشقفة بمناسبة ذكرى 68 لاندلاع الثورة. معنا أحد العدائين اللي هو بوفاغس عبد الحكيم، وهو أستاذ ومربي رياضة، ساهم اليوم في المشاركة في نجاح هذه التظاهرة وكان احتل المراتب الأولى. كلمة، صف لنا الأجواء عن هذا السباق والمسلك والجمهور اللي حاضر هنا وساهم في نجاح هذه التظاهرة. السلام عليكم. نشكر كل من ساهم في إنجاح هذه التظاهرة الرياضية بهذه المناسبة العظيمة
اللي هي أول نوفمبر، هذا اليوم المبارك الذي ضحى من أجله الشعب الجزائري من أجل أن نحيا حياة حرة كريمة. ها نحن هنا في هذا السباق الذي شارك فيه حوالي 24 ولاية 27 ولاية 27 ولاية جاءوا من كل أنحاء الوطن، جاءوا من كل أنحاء الوطن، أرادوا أن يشاركوا في هذه المسابقة، وها هم جاءوا من كل حدب وصوب إلا أن يشاركوا في هذه المناسبة العظيمة. كما قلت السباق كان سباق جيد، المسلك جيد حوالي 14 كيلومتر. نشكر من ساهم في إنجاح هذه الدورة من قريب من بعيد، نشكر الجمهور الذي ساند الجميع. السلام عليكم. بارك الله فيك. واليوم ساهم الهلال الأحمر في نجاح التظاهرة الوطنية هنا في مدينة الشقفة بمناسبة الذكرى 68 لاندلاع الثورة. ماذا تقول لنا؟ صف لنا الأجواء. والله الحمد لله على كل حال، كانت تظاهرة ناجحة والحمد لله بتضافر الجهود، جميع الجهود من السلطات المحلية والسلطات الأمنية والحمد لله، وبدون أن ننسى الجمعيات النشيطة يعني، والحمد لله على كل حال. راهي جات في المستوى، ونشكروا جميع اللي شاركوا وجميع اللي استضافونا اليوم، وبارك الله فيكم وربي يجازيكم ان شاء الله. يعطيك الصحة وبارك الله فيكم. إن شاء الله في سباق العام الجاي إن شاء الله يكون أكثر مشاركة وأكثر اعتبار التنظيم كان جيد على كل حال. بارك الله فيك. صحيح. بوحانون من يعني أبرز اللي ساهموا في نجاح التظاهرات الرياضية وخاصة السباق الوطني لمدينة الشحنة، واليوم جاء إلى مدينة الشقفة لأجل باش يساهم في إنجاح هذا السباق الوطني بمناسبة ذكرى 68 اندلاع الثورة. واش تكون اليوم وأنت صف لنا الأجواء؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. أولا نحن نتشرف بالحضور في هذا العرس الرياضي في المنظم في بلدية الشقفة، لأنه أول يعني سباق في بلدية شحنة. كان يعني قاموا إخواننا في بلدية الشقفة باستدعائنا يعني لتقديم يد المساعدة. كانت عندنا خبرة يعني طويلة في تنظيم بالنسبة للسباقات على الطريق، على غرار سباق الطاهر أو سباق جبل بوعزة ببلدية الشحنة. فلبينا النداء، كان واجب علينا نلبيو النداء الرياضي هذا يعني بكل روح رياضية، والحمد لله كان تنظيم محكم يعني ما فيش. الحمد لله كانت الإصابات يعني غير يعني متوفرة، بدون سباق بدون إصابات يعتبر سباق ناجح. من ناحية النوعية يعني كان سباق ممتاز لحضور يعني عدة عدائين وطنيين بارزين، غير الفريق الوطني مثلا العسكري ولا مثل مثال علواني اللي كان حاضر حتى المرتبة الأولى، أو هارون صالح أو هارون من ولاية سكيكدا من العسكري. ما كاين حضروا ناس يعني ممتازين ما شاء الله. وهذه هي النقاط الرئيسية اللي تعطي النجاح أو الفشل لأي سباق على الطريق، لأي نصف ماراثون. هي الوجوه يعني النوعية، ما نهضروش على الكمية، نهضروا على النوعية، لأنه سباق أول. بالنسبة لأنه سباق أول فيه بعض النقائص، نحن نعاونوا يعني إخواننا في بلدية الشقفة، نعطيو يد المساعدة ونحاولوا كيفاه نلغيو هذو النقائص في الطبعات السابقة إن شاء الله، نتمنى لهم النجاح في الطبعات القادمة إن شاء الله. بارك الله فيك خويا ياسين، ويعطيك الصحة على كل المساهمة التي ساهمت بها في إنجاح هذا العرس الوطني بمدينة الشقفة. نعم، نحن في الخدمة، إخوانكم في بلدية شحنة في الخدمة في جميع السباقات على مستوى الوطن. بارك الله فيك. نحن على المباشر من مدينة الشقفة بمناسبة السباق والنصف ماراثون الوطني لمدينة الشقفة بمشاركة 27 ولاية في الاحتفالات المخلدة لذكرى أول نوفمبر. الرئيس السابق لياسري أمال السعيد الشقفي، صف لنا الأجواء والسباق. والله الأخ كريم يعني اليوم رانا نحتفلوا، ما نقولوش الاحتفال هذا عيد لأول مرة، ما نقولش أول مرة، ثاني مرة يعني اللي شفنا هذا السباق، نقولوا سباق دول، سباق وطني ماهوش ولائي. نشكر كل من ساهموا ومن شاركوا في هذه التظاهرة، ونشكر كل رجال الأمن الذين كانوا في المستوى المطلوب من التنظيم وما يتبعه. ولا يفوتني أن أشكر
خويا كريم وخويا رضوان وكل الصحافه المشاركه والتلفزيون جيجل اللي راهو قايم بالدور تاعو كما ينبغي. الشيء الامنيه الوحيده اللي كل خطره نقولها، نتمنى من كل المنتخبين المحليين وعلى مستوى بلديه الشقفه ان يلموا الشمل ويتعاونوا ويساهموا في الحركه الرياضيه، وعلى راسها الفريق الامن السعيد الشقفي اللي راه رايح للهاويه. وكي يروح الفريق الامن السعيد الشقفي للهاويه، البلديه الشباب ما عنده يبقى طريقه مجهول. وهذا واش نقولوه. ومشكورين وبارك الله فيكم، ونشكر التيفي جيجل على هذه المبادره الحسنه اللي هي في كل مره تكون في الميدان. ونشكر كذلك كل الشباب اللي راهو اليوم، يعني قلت انا ماشي احتفال، راهو عرس ولائي وطني اللي حضرت 27 ولايه. يعني راهم مشكورين وبارك الله فيهم ويعطيهم الصحه. وانا نقول لهم حللتم اهلا ولا زلتم سهلا بارض الشهداء والمجاهدين. كلاس الطوار الشقفه ترحب بكم دائما ونحن معهم، ودارنا دارهم وشكرا. بارك الله فيك، يعطيك الصحه. شريقان نور الدين المدعون فايطه عنده عامين من اللي بدا يساهم في المشاركه في السباقات، واليوم احتل المرتبه الخامسه بمناسبه السباق الوطني لمدينه الشقفه بمناسبه الذكرى 68 ديال الثوره. واش تكون على السباق هذا والمسلك والجمهور الرياضي هذا اللي حاضر اليوم وشجعكم؟ نشكر أول السلطات المحلية، الدرك الوطني والشرطة والحماية المدنية وبلدية الشقفة على هذه المجهودات اللي قاموا بها اليوم بافتتاح البرمي نوفمبر ذكرى الوطنية الثورة. ونشكر كل ما ساهم في هذا السباق، ونشكر كل الأمة الإسلامية والشعب الجزائري، وشكرا. وما تنسناش نادي مولودية بلدية الشقفة هو لا مش الياسي، هو نادي مولودية بلدية الشقفة اللي تأسس سنة 2021، هو المنظم لهذه السباق الوطني بالمساهمة مع بلدية الشقفة. وشكرا. واش تمنى لياسي ما فريق لياسي، واش تقول لهم فريق الشقفه اللي تأسس؟ نتمنى لهم الصعود وان شاء الله الصعود القسم الجهوي الاول. صحيت، يعطيك الصحه، بارك الله فيك، يعطيك الصحه شباب جيجل ان شاء الله. النمره يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. زيدنا حقيقه جمال الدين من ولايه جيجل، احد العدائين البارزين اللي فاز بالسباق نتاع 60 فما فوق سنه. اليوم يحتفل معنا بمناسبه ذكرى 68 ديال الثوره. صف لنا الاجواء والسباق والمنعرجه والمسلك. بسم الله الرحمن الرحيم. السباق كان جيد، اورغانيزاسيون كانت كما يلزم في المستوى. ونشكر السلطات الدرك الوطني، الشرطه، الحمايه المدنيه والمنظمين اللي كانت الاورغانيزاسيون كما يلزم غايه خلاص. والمسلك كيفاش شفت المسلك يعني متسد ما بين مدينه الشقفه ومدينه الطاهر؟ هل كان صعب يعني كان بالنسبه الباركور تاع الشحنه كيفاش كان؟ كان صعب جدا، لكن الشحنه كان صعب جدا. نعم. والسباق تاع الشقفه كان في مليح الباركور. والجو كيفاش كان؟ الجو يعني كان مليح، الرطوبه ما كانش الرطوبه مليحه، ساعدنا الجو ما شاء الله. والجمهور كيفاش شفتوا يعني على ضفاف واد النيل؟ حتى الفلاحين خرجوا باش يشجعوكم، ما شاء الله. من العمارات من الناس كانت الموتيفاسيون كما يلزم في نجاح السباق. ما شاء الله كانت الموتيفاسيون كما يلزم. نشكرهم بزاف ساهمونا وكانت غايه خلاص. بارك الله فيك ويعطيك الصحة، وإن شاء الله نشوفوك في السباقات الوطنية والجهوية والمحلية اللي راح إن شاء الله تكون في القريب. إن شاء الله. يعطيكم الصحة أنتم ثاني. بارك الله فيك. بارك الله فيكم. نحن مباشرة من بلدية الشقفة، معنا زغلول بلال أحد العدائين اللي فاز بالمرتبة الرابعة، المرتبة الأولى فئة 18-29 ساعة، وهو عداء هاوي شارك اليوم أفراح مدينة الشقفة. صف لنا الأجواء وكيف شفت السباق والكوكبة والعدائين هنا؟
بعد بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نشكركم انتم الصحافه اولا، نشكروا فريق مولوديه الشقفه اللي كان بتنظيم هذه التظاهره الكبرى، يعطيهم الصحه. بالنسبه للسباق الكوكبه الاولى كانت تتميز بعده عدائين على غرار هارون صالحي عداء المنتخب الوطني، على غرار بوبكر علواني، يعني المستوى كان طالع ما شاء الله. بالنسبه للمسلك السباق المسلك كان صعب نوعا ما، يعني صعب لكن ربما كان اسهل بالنسبه للسباق اللي جرى في مدينه الشحنه. نعم لما نقارنوا السباق هذا بسباق تاع الشحنه فالامور مغيره جدا. بالنسبه لسباق الشحنه جريناه في 18 اوت، كانت الحراره جد عاليه، الباركور صعب جدا، فيه ليكوت بزاف. بالنسبه لهذا السباق كان اسهل نوعا ما. والجو كيفاش يعني الجو كان؟ والله يا استاذ احنا موالفين نجريو في لو 5 جويي، موالفين نجريو في جوان، موالفين نجريو في الحراره، يعني في كل الظروف رانا جاهزين الحمد لله في كل الظروف. كرياضيين لازمك تجهز في كل الظروف. بارك الله فيك ونشكرك يعني على الاسبوع اللي جيت معنا هنا وشاركت معنا في الاحتفال هذا. وفيكم يبارك الله مره اخرى ان شاء الله. نتمناو يكونوا عده تظاهرات، يعني سباق كيما هذا ما يكلفش يعني حاجه كبيره. بارك الله فيك. ماذا بينا ولايه جيجل تنظم لنا عده سباقات ان شاء الله تكون ما كل شهر، ماذا بينا نجريو كل شهر. ان شاء الله تكون السلطات هنا تاع بلديه الشقفه ولا دي جي اس والولايه يكونوا يسمعوا فينا باش يساهموا اكثر باش يشجعوا المتسابقين باش يجيو من كل انحاء الوطن ويشجعوا ولو شيء ما يحتاجش للكثير، ولكن شيء قليل يستطيع للمتسابقين باش يكونوا حاضرين من كل انحاء الوطن. جزاك الله خير. بارك الله فيكم. يعطيكم الصحه. نور الدين بوزويل معروف على كل حال، عاد بقوه، واليوم شاركنا في احتفالات الذكرى 68 لاندلاع الثوره. صف لنا الاجواء والسباق كيفاش كان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة الذكرى 68 لاندلاع الثورة، نترحم على الشهداء ونترحم على اللي خلونا في هذا الجو هذا ان شاء الله. الاجواء كانت رائعة، الجو، المسلك، التنظيم. احنا نتمناو مثل هذه التظاهرات تتعاود على المستويات كامل، المستويات الصغرى والكبرى، وخاصة الصغرى باش يديو من هذو الكبار يعني بالاخر، باش الرياضة في الولاية نتاعنا تطور ماشي دير غير المستويات الكبرى. نتمناو باش من هذو ياخذوا العبرة، حنا من الكبار باذن الله ان شاء الله، وبالتوفيق ان شاء الله لعدة السباقات ان شاء الله. عدائين تاع الولايه تاع الامن الوطني يعني اليوم شارك في نجاح هذه التظاهره، كان من المنظمين. صف لنا الاجواء وكيف شفت السباق والمتسابقين اليوم وناس الشقفه اللي كانوا حاضرين بقوه. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هذا العيد عيدين، عيد الثوره التحريريه وعيد التظاهره الرياضيه هذه. السباق كان يعني في المستوى بمشاركه نوعيه تاع العدائين للمنتخب الوطني، والتنظيم كان محكم امام الشعب يعني تاع بلديه الشقفه، يعني كان في المستوى، يعني شجع العدائين، والحمد لله فات السباق على احسن ما يرام. ونشكر المنظمين، نشكر السلطات المحليه اللي قامت بهذه المبادره، ونتمنى تتكرر هذه المبادره في عده مناسبات ان شاء الله. وهذه مناسبه للاحتفال لتذكر الشهداء الله يرحمهم، ونقول لكم بارك الله فيكم، يرحم والديكم. بارك الله فيك عبد العزيز، بارك الله فيك، ونتلاقاو في المناسبات اخرى ان شاء الله. علواني بوبكر اليوم شرفنا بالحضور تاعو يعني، وفاز بالسباق بكل قوه يعني رغم صعوبه السباق. اليوم ساهم في المشاركه في هذا السباق الوطني نصف ماراثون المخلد للذكرى 68 لاندلاع الثوره. صف لنا الاجواء والسباق كيفاش كان لجيجل تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يعني كان السباق ما شاء الله مع مستوى عالي مع المنتخب الوطني. الحمد لله يعني عرفت كيف نسير السباق ونفوز به، والحمد لله تنظيم ثاني ما شاء الله كان تنظيم في المستوى، ونتمنى ان شاء الله الطبعه الثانيه والثالثه ان شاء الله تكون ان شاء الله هنا بطوله وطنيه، لما لا. ان شاء الله. صف لنا المسلك بالنسبه للمسالك اللي
اللي سبق لك وجريت فيهم. صفنا المسلك هذا، عجبك كيفاش المسلك وكيفاش كان بالنسبه لك المسلك هذا؟ مسلك يعني كان مسلك الله يبارك، يعني عجبني بزاف المسلك، من مسالك احسن مسلك، هذا هو اللي احسن مسالك. بالنسبه للجمهور الرياضي الكل توقف على ضفاف النيل في بين مدينه الطاهر والشقفه، الكل خرج باش يشجعكم وكان واقف معكم. واش تقولنا على الجمهور هذا نتاع الولايه وخاصه جمهور دائره الطاهر ودائره الشقفه؟ نشكرهم بزاف الجمهور، يعني اللي لاحظتهم يتبعوا الرياضه على الطريق، يعني نشكرهم بزاف يعني بارك الله فيهم، يشجعوا الرياضه يعني ما شاء الله، يعني الحمد لله. بارك الله عليك، بارك الله فيك. يعني على المرتبه الاولى اللي حتى على كل حال هذا حتى الصنف من 18 ل 29 سنه فاز به وفاز بالمجموع، يعني هذا هو اللي حتى المرتبه الاولى. بارك الله فيك، الله يعطيك الصحه، وان شاء الله نكونوا حاضرين معكم في السباقات اللي تنظم مدينه خنشله او بوحمامه وشليه، منين المقر تاع السكن تاعك. ان شاء الله ماذا بك، مرحبا بكم. كلمه قدمها لنا البلديه تاعك وكل سكان مدينه خنشله ودائره بوحمامه. نهديهم هذا الفوز اليوم اول نوفمبر، نهدي لهم الفوز هذا، نقول لهم بارك الله فيكم، يعني راهم يتبعونا من كل ولايه خنشله، راهم يتبعونا، نقول لهم بارك الله فيكم. بارك الله فيك ويعطيك الصحه، وان شاء الله الان راهني تستلموا الجوائز ومبروك عليك. ان شاء الله تعيش، بارك الله سلمك. دكتور مروش، طبيب في مستشفى الصديق بن يحيى، كثير يشارك معنا في السباقات الشحنه. اليوم راك معنا في السباق الوطني ماراثون الوطني بمدينه الشقفه بمناسبه ذكرى 68 دار الثوره. صف لنا هذه الاجواء والمشاركه، ماذا تقول لنا؟ الحمد لله كي كملنا السباق، هذه هي بارك الله فيهم الناس الشقفه كامل. طبعا الاولى هذه اوتوماتيك ما راح تكون جديده عليهم، مي ما شاء الله نجاح باهر، هذه هي الحمد لله على كل حال. المشاركه نتاعك يعني في السباق الحمد لله كانت رائعه، درت نتيجه الحمد لله، ما كناش من الاوائل مي نضرب المهم التوقيت مليح، المهم العقل السليم في الجسم السليم، وهذا هو الأصح بالنسبه للعدائين. المهم الوصول والمشاركه في احتفالات مدينه الشقفه والجزائر بمناسبه الذكرى 68 لاندلاع الثوره. الله يرحم الشهداء، بارك الله فيكم. كل الحضور الذين حضروا ولبوا الدعوه اليوم ببلديه شقفه من اجل انجاح هذا النصف الماراثون، او كما سميناه السباق على الطريق 13 كيلومتر، احتفالا بذكرى اول نوفمبر العزيزه علينا وعلى كل الشعب الجزائري. حنا تقييم بالنسبه للتظاهره او الحادث الرياضي ما نقدروش نقيموا انفسنا، لانه الناس هما اللي يقيمونا، بصح حسب الاراء اللي راهي وصلتنا الحمد لله وفقنا رب العالمين من اجل اعطاء مسار جديد في بلديه شقفه، على الاقل رياضيا، حتى نصل به بالمستوى العالي المنشود الذي كان من اجله دفاعا اساسا في يعني حتى ثوره التحرير اول نوفمبر هذه كانت من اجل باش نكونوا احنا في 2022 نذكروهم، من جهه ذكروا الشهداء والمجاهدين اللي ماتوا من بعد، ربي يجعلهم في الجنه ان شاء الله، ومن جهه اخرى نكملوا في المسار لاننا سنبقى ونحن على العهد سائرون. وتحية الجزائر. وبالمناسبة أشكر كل الحضور وكل يعني التغطية الإعلامية، نشكركم بزاف. نشكر كل العدائين اللي جونا من 23 ولاية، نحن نشكر كل العدائين من 18 سنة إلى غاية 74 سنة اللي شرفونا اليوم بالحضور تاعهم هنا، وكانوا يعني في أتم الجاهزية معنويا أكثر من فيزيولوجيين. يعني احنا العداء هنايا لما يجي وكان فرحان معنا وجرى معنا وفرحنا به وفرح بينا، احنا صافي بليزير الحمد لله. هذا هو التآزر اللي كنا نتمناوه في التظاهره هذه. ما عندنا حتى هدف. الاهداف تاعنا نبيله، هي اهداف نخدموا بها الشباب تاعنا، نخدموا بها انفسنا احنا كمواطنين جزائريين. وشكر جزيلا. نقدموا قبل النهايه نخليو كلمه السيد رشيد عميمور، عداء اليوم كان عداء معنا، قبل اليوم كان منظم معنا، قبل اليوم راه كان منظم معنا السباق وجرى معنا بقدم وساق، يكثر خير وبارك الله فيه، من مدينه تاسوس. يعني راهو من الرجال اللي راهم يحاربوا من اجل باش تكون الرياضه في جيجل. نعطيو عيد كلمه لهم ما يصب من جعبته. يعطيك الصحة الأخ محمد. يعني كما قلت لكم قبيل، يعني لبينا الدعوة تاع الأخ محمد من أجل تنظيم سباق، وحنا كنا من الداعمين الأوائل
واعطاه كل الدعم المعنوي من اجل انجاح هذه الطبعه الاولى لسباق 13 كيلومتر لبلديه الشقفه. الحمد لله كل الحضور، والسباق نال اعجاب الجميع، من مسلك، من استقبال، من ترحاب من اهل الشقفه الطيبه. الحمد لله. نتمنى نزيدوا الطبعه الثانيه تكون احسن من هذه. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحه كأسرة إعلامية اللي جات وغطت الحدث. كل الناس اللي حضرت يعني راهم مشكورين والحمد لله. الأستاذ كنتم متوقعين نجاح هذه السباق؟ شكرا. يعني السؤال كان وجيه، لانه انا عمري ما توقعت. انا دائما عندي الاراده، وانا شعار تاع الجمعيه تاعنا اراده، عمل، امل، ومن بعد يجي النجاح تعلق. يعني احنا بالتوفيق تاع رب العالمين وبوقوف الرجال معنا، الرجال اللي يدعمونا هما اللي راح ينجحوا. اما النجاح في حد ذاته في المسار تاع اليوم في المحفل هو ما كناش نتوقعوا بلي راح يجونا 25 ولايه. الحمد لله يجونا عداين حتى 74 سنه، عداين من طراز العالي، من عين دفله، من بوعليريج، من سطيف، من بجايه، من قسنطينه، من ميلا، من سكيكدا، يجيو يفرحوا معنا اليوم هنايا، يجيو يمثلوا الولايه تاعهم من جهه، ونفتخروا ونعتز بالتمثيل تاعهم عندنا. اما النجاح هذا احنا دائما عمرنا ما خدمنا حاجه وما نجحناش. علاش؟ الخدمه لما تكون لوجه الله الحمد لله رب العالمين، انما الاعمال بالنيات، وحنا النيه تاعنا راهي طيبه، راهي الشباب تاع بلدي الشقفه ما يحتاج منها والو. انا نخدم من اجل بلادي، من اجل البلديه تاعي، من اجل باش نقول تحيه الجزائر. قبل ما تحيه الجزائر يحيوا البلديات، ومن بعد يحيوا الولايات، ومن بعد يحيوا الوطن كامل، لانه الوطن كامل هو عباره عن بلديات 1500 وشي من بلديات. اذا كان كل بلديه تعيش النهار تاع اليوم راح تكون اكيد عندنا معنى كلمه اول نوفمبر. معنا كلمة أول نوفمبر راهو كبير بزاف. وبدون إطالة نحيل الكلمة النائب رئيس النادي الرياضي الهاوي مولوديس بلدية الشقفة، اللي راهو معنا في التنظيم وفي التسيير، ولحد الساعة راهو على قدم وساق. يتفضل بالكلمة تاعو. بسم الله والحمد لله. نشكر الجميع على التنظيم المحكم لهذه الدورة اللي كانت ناجحة 100%. كانت عندنا حلم ومن بعد ولات حقيقة. حضور 25 ولاية إلى بلدية الشقفة هو إنجاز عظيم، وفريق المولودية هو فريق فتي. أول تظاهرة ينشط فيها هي تظاهرة وطنية وكانت ناجحة. فرحنا بزاف لأسباب معينة، هي أن الجميع ساعدنا، جمعيات والتنسيقية تاع الجمعيات في بلدية الشقفة شاركوا في هذا التظاهرة الكبرى. نشكر المساهمين الذين مولوا هذه التظاهرة. نشكر سكان بلدية الشقفة على الاحترام والتجاوب مع هذه التظاهرة. نشكر الناس تاسوس منهم رشيد وعز الدين، الدكتور عز الدين، على مشاركتنا في هذه التظاهرة قلبا وقالبا. نشكر الصحافة والإذاعة على حضورهم وعلى بث هذه التظاهرة. نشكر جميع من ساهم وأيد وساند وفرح معنا في هذا اليوم المبارك وهو يوم أول نوفمبر. نتمنى تكون التظاهرة الأولى هي تظاهرة لكسب الخبرة، أما التظاهرة الثانية فستكون النجاح الباهر في قابل سنوات والأيام. نشكركم جميعا والسلام عليكم. السلام عليكم. نحن على المباشر من مدينة الشقفة بمناسبة النصف ماراثون الوطني مدينة الشقفة بمناسبة ذكرى 68 ديال الثورة. اليوم سي رشيد يعني شارك في السباق وشارك في وساهم في نجاح السباق. ورشيد معروف على كل حال في كل التظاهرات اللي تقوم في الولاية، راه نشط ويقدم الكثير للرياضة بولاية جيجل. صف لنا الأجواء والسباق، تفضل. الحمد لله. المسلك يعني كان مسلك جد رائع، من بين احسن المسالك اللي جريناهم، يعني خير بين احسن المسالك في الجزائر. يعني وتشرفنا كنا من مساهمين في التحضير لهذا السباق. الشقفة يعني معروفة بناسها، ناسها طيبين. استدعونا باش نعاونوهم، تقبلنا الفكرة بصدر رحب والحمد لله. يعني الشقفة رياضيين معروفة من بكري، ولكن في السنوات يعني من العشرية السوداء إلى هنا يعني سبات يعني عميق. عجبتنا الفكرة تاع محمد بن هادف يعني رئيس فريق الام بي سي. الحمد لله رانا نشوفوا أجواء جد رائعة، وجوه رياضية من مختلف
ولايات الوطن، جاو فرحوا معنا بالذكرى المخلده ل 68 اندلاع الثوره التحريريه. الحمد لله، يعني انا بالنسبه لي نعتبر هذه التظاهره ناجحه 100%، وخاصه بوجود احسن العدائين، بوجود الاسره الاعلاميه بقوه، السلطات المحليه والامنيه لبلديه الشقفه التي لم تبخل ولم تدخر جهدا من اجل انجاح هذه التظاهره. يعطيهم الصحه وبارك الله فيهم، ونتمنى يعني في السنوات المقبله يقعدوا على هذا النسق ويديروا لنا كما نقولوا شغل، يولي هذا السباق دائما بطبعات، نقولوا هذه الطبعه الاولى وننتظروا الطبعات الجايه. ويعطيكم الصحه وبارك الله فيكم. الله فيك خويا رشيد، يعطيك الصحه.